واه صاحبي، خوتنا تقصاوى صاحبي، خوتنا تقصاوى صاحبي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اخوتنا بغينا نلعبوا معاهم ماتش حبي ونضحكوا بيناتنا، تقصاوى صاحبي. فو تلفت انا دابا، تلفت صاحبي، تلفت تلفت. لا لا صاحبي، hard luck، hard luck، hard luck خوتنا حباب. واه صاحبي. خوتنا، صرات لي ما كنتش حابها تصرا. خسرنا مع الامارات. déjà ماشي مع الامارات، خسرنا مع البرازيل، parce que les joueurs كاع واحد فيهم امارات، واحد برك. 12 joueurs كاع brésiliens، برتغال، الارجنتين. واش فكروني في PES كي دير تجيب كاع les équipes وتخلطهم في équipe واحده. اقسم بالله، علاش؟ normal، حنا fort عليكم، نسكت خير. أول مرة في حياتي نشوف هذا المحبة والهدوء اللي راهي بين الشعب الجزائري والمغربي. راني حاسب بلي هذا هو الهدوء الذي يسبق العاصفة، بصح ما عنديش دليل. شفت هذيك تاع انت وخوك كل يوم مدابزين وكي تروحوا عند الضياف ما تدابزوش؟ حنا والمروك رانا في قطر عند الضياف، كي نولوا للدار نهضروا. زع اخوتي، خاوة خاوة. اسمع حبيبنا، رانا نعرفوا راهي مشريه برك، parce que خاطينا توسويس وكاع. هذا هو، ما لعبناش مع منتخب واحد، non، لعبنا مع la coupe du monde. راك تشوف عندهم البرازيل، يلعب معاهم الارجنتين، كاع اللعابه تاع بساط العالم. يا خو اخطينا برك، راهي مشريه، رانا نعرفوا. بصح حاجة وحده عجبتني برك، les Marocains الله يبارك راهي يشجعوا فينا من قلبهم. نموتوا عليكم خوتنا. 1 2 3، viva l'Algérie و vive le Maroc. وخاطينا politique وخاطينا التوسويس. هذا هو، ان شاء الله معولين عليكم خوتي، موتوا عليكم. bravo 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 الجزائر، برافو الجزائر. ارفعوا راسكم، ارفعوا راسكم. قدمتوا بطولة واعرة، قدمتوا بطولة خيالية، لعبتوا ماتشات واعرين بزاف. هذه هي الكرة، هذه هي الكرة، فيها الربح وفيها الخسر. ماتش ديال اليوم ماتش كان صعيب بزاف، وصلتوا ضربات الحظ، ضربات الحظ، هادشي اللي عطا الله. شوف، hard luck، hard luck المنتخب الجزائري، والله لا hard luck المنتخب الجزائري، ومبروك على المنتخب الاماراتي. المباراة اليوم دازت واعرة صراحه، دازت في واحد الاجواء اللي اخويه، ما كان لا مشاكل، ما كان لا صداع، ما كان حتى شي حاجه. شفتوا اللعابه كيف مع اللعابه الاخرين، ما كان لا مشاكل لا والو. وكيف ما قلت لكم، هذه هي الكره، هذه هي الكره، حتى واحد ما كيستمر في الربح. ضروري لكل بداية نهايه، لكل بداية نهايه. وتحياتي لكم جزائر، والله الا قدمتوا بطوله واعره. ما كتبش، ما كتبش، نتلاقاو ان شاء الله في la Coupe d'Afrique. الله يسهل عليكم ومبروك المنتخب الاماراتي. خوتي، والله ما غاضني الاقصاء قد ما غاضني باللي تقصينا ضد منتخب داير كيز. السبب الاول والاخير في الاقصاء هذا السيد هذا هو هنايا، هذا هو السبب الاول والاخير في الاقصاء، وسبب الاقصاء 100%. ما تقولي لا خاسف لا بنزيه لا والو، هذا هو سبب الاقصاء 100%. مدرب خواف جبان، à chaque fois يديرها في les matchs amicaux. contre مصر كنا رابحين 2-0 واللي الرول ماركاو له 3. الجزائر ما عندهاش عقلية تاع تلعب الرول. l'Algérie تلعب l'attaque، ماركيت الاول تزيد تماركي الزوج، ماشي ماركيت الاول وتولي الرول تقعد تحوس على les contres، راك فاهمني؟ في 2021 ثاني دارها، نهار كنا نلعبوا مع المغرب رابحين 1-0 ولا الرول égalisاونا، عاود رابحين 2 عاود ولا الرول عاود égalisاونا، نهار قطر رابحين 1-0 عاود ولا الرول égalisاونا. toujours كيما هكا، يماركي بيت ويحوس يلعب الرول ويلعب les contres. الجزائر ماشي تاع هذه العقليه. اللاعب الوحيد اللي يبين في هذه coupe d'Arabe، كيقول لك اللاعب الوحيد، يعني اللاعب الوحيد صاي، ما تجي تقول لي لا بولبينا لا عباده لا والو، parce que اللي يتفرجوا بولا ويعرفوا غاية بولا وشافوا اليوم عباده ضد كي تكون équipe تلعب شوية l'attaque، les fautes اللي ولا يديرهم، على بالهم شراني نهضر. ماشي نقول لك زعما لا عنصري ومنا وكاع، لا، خاطي. من اللاعب المحلي اسمح لي، حليميه، دراوي، خاسف، عباده، كاع كيما داروا ما عندهمش بلاصة في équipe A، كاع كيما داروا كاع. ما تجيش تقول لي لا هذا لا هذا. السلام عليكم. اخوان، لازم تشوفوا معي ال contrôle اللي ما شافه. يا جماعه، شوفوا ال contrôle، شوفوا اللاعب المغرب كيف يستلمها. يا جماعه، contrôle زيداني، ما شاء الله تبارك الله. وترى مو باللاعبين لحالهم، شوفوا شوفوا المقطع. وترى مو باللاعبين لحالهم بس يا اخوان، شوفوا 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 معي المقطع، شوفوا المدرب معاهم. المدرب يا اخواني يعرف يستلم الكرة ويكنتر الكرة، شيء مو طبيعي. اسمعوا الجزائر، اللي عطى الله عطاه، البكا مور الميت خساره. صافي، hard luck ليكم ومبروك المنتخب الاماراتي، ولكن بقاو في قطر ما ترجعوش. راه كون بديناها، قلتو غتشجعونا وغنشجعوكم. بقاو، الله يرحم باكم، الماتش الجاي نلقاوكم في ال terrain. دخلوا شجعونا وسيبورتيونا وبقاو معانا حتى لاخر نفس. صافي، ما كاينش رجوع، والله وترجعوا تنخسر معاكم عاوتاني. والو، الجماهير الجزائرية كاملة غتبقى في قطر حتى تسالي هذه البطولة ان شاء الله، حتى نجيبوا الكاس، وديك الساعة غنرجعوا مجموعين. طيارة هنايا وطياره هنايا، وغنمشيو في الطريق هكا في السماء. نتوما غتنزلوا للجزائر، حنا غنطيحوا في المغرب، وواحد 5 ايام عاوتاني ان شاء الله ديال الوقت نلقاوكم عندنا في البلاد في المغرب، ونبداو عاوتاني كاس افريقيا من جديد. شجعونا نشجعوكم، شجعونا نشجعوكم. قدر الله خسرنا غنشجعوكم، قدر الله عاوتاني خسرتو غتشجعونا. فيديو بغيت نديرو على قبل الماتش ديال اللي تلعب ما بين الجزائر والامارات. normalement كنا كنتسناو من خوتنا الجزائريين، à part المشاكل كاملة اللي كاينه، ولكن كنا باغيين نطيحوا معكم في demi-finale، كنا باغيين نلعبوا معكم ال demi-finale. اقسم بالله العظيم كاين واحد الطبقة كيطلعوها وكيضحكوا عليكم حاليا وكيطلعوا لكم فيديوهات، وكاين واحد الطبقة اخرى بقى فيها الحال. حنا كنا متاكدين من ان المنتخب المغربي غادي يربحكم في ال demi-finale، ولكن راكم عزازين علينا وكنا باغيين نلعبوا معكم demi-finale، حيت راكم عارفين الماتش ما بين المغرب والجزائر كيكون عندهم واحد طعم خاص، يعني فهمتي، بحال غادي تفرج في كلاسيكو، بحال تفرج في البارسا ومدريد، بحال تفرج في اليونايتد وتشيلسي، بحال تفرج في ارسنال وشي فرقه. واش فهمتوا كيفاش الفكره؟ صراحة hard luck الجماهير الجزائريه. صح، نسوني انايا، نسو كاع الشعب، نسو كاع الجزائر. هذا يستاهل يخسر، هذا ما يستاهلش يديها. والله لا يستاهل يرفدوها ونستاهلوا ندوها غير على جال اشرف عباده. شكرا لك من القلب. سما هادو باغيين نسونا في هادو. ما تروحش تقود partie كيما هادي تاع امارات، بالله اللي ترشق عليهم يقطع بهم قطعه كاع ما كاش. كي تكمل partie يقول لك يا درا شحال درت لهم من typo ويربحك. partie كيما هادي بونجاح كاع ما يبانوا لاش يطحنهم. صح، هذا ماشي غير هذا من بنت الروحه بلك حل ولا حاجة كيما هاك. هذا لا اهداف، لا ركلات جزاء، لا صناعة لعب، لا بناء الكره، لا كرة قدم، لا حول ولا قوة إلا بالله. عزيزي المشاهد، هذا مدرب وانت لا، لا تكتيك، لا تغييرات، لا خطة لعب، لا ضغط عالي، لا دفاع، لا هجوم، لا كرة قدم، لا تدريب، لا حول ولا قوة إلا بالله. ومهما خذلتك الحياة تفكر باللي هذا عنده درهم أكثر منك وربحك وزاد قال لك اسكت وراح لل demi-finale وانت لا. ولا زادت خذلتك الحياة تذكر تاني باللي هذا البارح قال لك hard luck للجزائر ومبروك للامارات. وفي الليلة الظلماء في كاس العرب يفتقد المنتخب الوطني. هذا هو المنتخب الوطني. ولحظة ادراك باللي الجزائر ما فرحتنا في حتى حاجه. هذا انا قبل المباراة وهذا انا بعد المباراه. هاي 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 على الامارات. انتم خوتنا الاماراتيين بغيتوا المغرب. الله عليك يا بلادي الله، والعالم كله ولا كي demander ك. الدنيا كاملة بغات المغرب، كل شيء بغى يواجه المغرب، كل شيء بغى يلعب ضد المغرب، كل شيء بغى يربح المغرب. بغيتونا غتلقاونا حتى نتوما. ما بغيتوش تعلموا الدرس. خذوا عبره، خذوا عبره من السعوديه، خذوا عبره من سوريا، خذوا عبره من اسبانيا، خذوا عبره من البرتغال. والله الا قال لك هاتوا المغرب بحال حنا كاينين في شي عالم اخر، راه غير حداكم، راه مفوتين غير باوتيل. هاد ال week-end ما مساليينش، نهار الاثنين ان شاء الله حنا واقفين عليكم. مربوحه مربوحه. بلاغ هام، الغايب يعلم الحاضر، خسارة المنتخب الجزائري، وبهذا تستمر الهدنة مع الشعب المغربي. منا وروح مع المغرب، ظالمة أو مظلومة، المهم ما يدوهاش هادو تاع بول البائر. ديما مغرب. صافي مشيتو خليتونا بوحديتنا. كنقولوا المغرب والجزائر غيطلعوا، صافي امارات صاحبي. واش الامارات فرقه؟ الله يتحشومه بالله، الله يتحشومه عليكم. خليتونا بوحديتنا دابا، ماشي حشومه عليكم. طالعين خاوه خاوه، خصنا نبقاو. للاسف المنتخب الجزائري تقصى وضعنا في احسن ماتش كان غيكون هذا العام ما بين المغرب والجزائر، ولكن خاوه خاوه هي المهم. ان شاء الله غنتقموا لكم من دوك القوم، وبقاو تشجعونا، وخاوه خاوه ماشي دعوه. السلام عليكم. ما لاحظتوش واحد الحاجة في هاد كاس العرب هذا؟ المغرب والجزائر، كاع هاد الفتنة اللي نايضه ما بين المنتخبات في كاس العرب راه ما يمكنش. عاد جا المغرب والجزائر بداو يتحابوا ويتصاحبوا ويبغيو الخير لبعضياتهم، والجماهير المغربية تشجع الجزائر والجماهير الجزائرية يشجعوا المغرب. افكتو مخبيين هادشي، داروا هذيك القضية يا اما نتخاصموا غا حنايا ولا بلاش. تيشوفوا الاخرين تا هما تيتخاصموا ما تيعجبهمش الحال، هما تينوضوا يتصاحبوا ويوليو حباب وصحاب. وراه كاينه احتمالية ان المنتخب المغربي يقدر يتلاقى مع المنتخب الجزائري، تما صافي تتسالي عاوتاني activer mode الفتنه. راه تما لا مشاو تتلاقاو في كاس العرب، ويل للعرب من هاد الجوج الا تلاقاو في شي مباراة كره القدم، راه صافي النهايه.